بونجور، مرحبا بكم معنا في لاشين دي في تكنولوجي. معكم هند حجار. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الماستر بيج. فقبل ما نبداو ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بالجديد ديالنا، ويمكن لكم تخلوا لايك الى لا فيديو نال الاعجاب ديالكم. فنبداو على بركه الله. فالماستر بيج c'est-à-dire c'est une page maître unique qui définit l'apparence et le comportement standard اللي بغيتو في كاع لي باج de mon application. فإلا خديت ليكزامبل ديال يوتيوب وبيان ديال فيسبوك، فإلا لاحظتوا ديما كتبقى عندي واحد لابارتي اللي هي ستابل، باغ اكزومبل هذاك لو لوغو، لا زون دو ريشيرش، داكشي اللي كيكون عندي بشاب، دونك ديما داكشي كيبقى ستابل. يعني ميم سي ندخل لو بروفيل ديالي ولا لو بروفيل ديال اون اوتر بيرسون وبيان نمشي لا باج داكوي اكسيتيرا، فكيبقاو تشونجيو لي غير لي باج، ولكن هذيك لابارتي ديما كتبقى ستابل وما كتحركش، يعني ديما كتبقى باينه. اي اوجوردي راه لا بلوبار ديال لي زابليكاسيون ويب تيكونوا فيهم هاد لي ماستر بيج. Ça marche. Donc هذه هي لا ديفينيسيون ديالها. يعني حنا في لابليكاسيون ديالنا كيكونوا عندنا بزاف ديال لي باج وكاملين تنافيكتيو ليهم اون ماستر بيج، يعني كنصيب ماستر بيج وحده وابري تنافيكتي لها كاع هذوك لي باج. دونك انا هنا في مون بروجي كرييت ان بروجي دون ابليكاسيون ويب كيف كتلاحظوا، كيعطيني بار ديفو هاد لا باج ديفولت هادي وكيدخلني لو كود سورس ديالها. مانتونو انا بغيت نكريي ماستر بيج، دونك كنمشي لمون بروجي تندير كليك 3 اد نيو ايتم. الوغ هنا كنختار ماستر بيج. الى لاحظتوا ليكستونسيون ديالها هي ماستر، دونك بالنسبه لو نون عندها سيت 1 نقدر نغنومي نقدر نخلي با ديفو سيت 1. دونك انا باغ اكزومبل غادي نسميه بي جي وليكستونسيون كيف قلنا ماستر اي جو في اد. فوالا في الماستر بيج الى لاحظتوا بان لا ديريكتيف ديالها كتبدا بات ماستر وماشي ات بيج، دونك هذه هي لا ديفيرونس الاولى. انsuite هنا عندنا لو دوكتيب، انsuite هنا عندنا في هذا الفورم عندنا ان ديف. دونك هاد الديف هذا فيه الكونتنت بليس هولدر، وهذا الكونتنت بليس هولدر هنا فين كيكونوا عندي لي شونجمون دو لا باج، يعني هاد الديف هذا ما تنقربش ليه. فماش بالنسبه للماستر بيج باش نديفلوبيها بدو كود HTML و CSS، دونك نستافو باش تختاروا الديزاين اللي بغيتو ديروا ليها سي تو. دونك بالنسبه لي انا ديجا عندي ان كود فهو اللي غادي نستعملو، غادي نخلي لكم في لا ديسكريبسيون الا بغيتو تبقاو تخدموا بيه اوكان بروبليم. دونك لو فوالا غادي ناخذ من هنايا حتى لهنا حتى لو ديف. فماش راه داكشي راه سيباري، يعني غتفهموا لو كود. فوالا غادي نحطو هنا. ensuite غادي نمشي نشوف لا سويت ديال لو كود. دونك لا سويت ديال لو كود غتكون après le div je vais faire du copier et ensuite غادي نكولي هنايا après le div. c'est bon. donc كيف قلنا هذا جوست c'est un code HTML وفيه دي CSS. c'est bon. donc d'abord غادي نمشي لا بارتي ديزاين باش نشوف الديزاين كيفاش غادي يخرج لي. c'est bon. donc هي هذه الماستر بيج. الى لاحظتوا هنا تيكون عندي الهيدر ça marche. ensuite هنا عندي المنيو فوالا، et ensuite هنا عندي الفوتر، وهنايا الى لاحظتوا في هاد لاكاز هنا عندي الكونتنت بليس هولدر، يعني هنا فين كيكون عندي لو شونجمون ديال لي باج. بيان سور هادي ماشي بيان ديفلوبي، مي نتوما بالنسبه لكم في الامتحان، يعني انا كنخدم معكم يعني بور لي زيكزامان في الامتحان بحال هكا نورمالمون خاصها تكون، يعني تكون مقسمه هكا، يبان فيها الهيدر، يبان فيها المنيو، انsuite يبان فيها الفوتر، وهنا راه تيكون عندنا البليس هولدر هنا فين كيدار لي شونجمون ديال لا باج. دونك هذا هو ليسونسيال ان الماستر بيج ديالنا تكون مقسمه. فإلا مشينا لي زيكزامان فورماسيون ديما هاد لا كيسيون ديال الماستر بيج فهي كتكون ديما اما لا كيسيون تيقول لك غتكري ليا ماستر بيج ودير فيها ان منيو دو نافيغاسيون، و بيان تيقول لك باج داكوي ودير فيها منيو دو نافيغاسيون، يعني مره كيسميوها ماستر بيج ولا باج ميتر، و بارفوا تيقولوا لينا باج داكوي. بالنسبه لهذاك المنيو دو نافيغاسيون فيمكن لكم تصايبوه حتى هو بلا HTML، يمكن لكم ديروه غير من هاد التول بوكس هادي، يعني تاخذوه ديجا بري. فكنمشيو لهاد لونغلي اللي هي نافيغيشن وكنختاروا هنايا المنيو وتنكليسيه. فماش لو رول ديال هاد المنيو هذا في لي زيكزامان هو انه تيمكنني باش نديبلاصا من كيسيون لكيسيون. هنا انا جو بريفير انكم تستعملوه غير من تول بوكس باسكو ليسونسيال في لا كيسيون هي انكم تصايبوا الماستر بيج بدي كود HTML. فماش اما المنيو لا سي با غراف، يعني يمكن لكم تاخذوه غير من هنايا سيتو، وهنا ملي كتبغيو تخدموا به فكديروا هنا اوتو فورما باغ اكزومبل، وهنا كتختاروا لو ديزاين ديالها، مثلا غادي نديرو كلاسيك. ensuite كديروا edit menu items وكتجيو تكليكيو على هذا باش تاجوتيو ان نوفو ايتم، وهنا كتعطيوه لو تكست ديالو باغ اكزومبل غادي نكتب فيه اكي فوالا. et ensuite هنا في navigate URL
تتكليكيو على هاد البوطون هادي وكتختاروا لا باج، حيت هادو سون دي ليان. يعني عندي واحد ليان سميتو اكوي، فاش غادي نكليكي عليه غيديني فيغ واحد لا باج. دونك بيسكو انا عندي غير لا باج ديفولت فطلعت لي غير لا باج ديفولت هي هادي. يعني الا كليكيت عليه واختاريت لا باج ديفولت فغيديني لا باج ديفولت. دونك انا جو فيغ كانسل باسكو هذا ماشي هو لوبجيكتيف ديالنا. دونك لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نعرفوا كيفاش نديروا الماستر بيج. Maintenant, الماستر بيج ديالنا تكريات لينا avec succès. Il suffit اننا نافيكتيوها لي باج اللي غادي يكونوا عندنا في لو بروجي. اوكي دونك انا غادي نكري une nouvelle page. donc add new item. alors هنا dorénavant فاش غتكون عندي الماستر بيج وغنبغي نكري une nouvelle page كنختار ويب فورم using ماستر بيج، يعني باش تانتيغرالي مع الماستر بيج. يعني ما نختارش ويب فورم، حيت الا اختاريت ويب فورم غتكون عندي لا باج سيباري على الماستر بيج. باغ كونطخ فاش كنختار ويب فورم using ماستر بيج اوتوماتيكمون تتانتيغرالي معها الماستر بيج. سي بون دونك غادي نختار هادي جو في فار هاد. وهنا كيقولوا لي اين ماستر بيج بغيتي، حيت يقدروا يكونوا عندي بزاف ديال لي ماستر بيج، بيسكو انا دايره غير اون سول. دونك تنختار هادي جو في اوكي. فوالا دونك هذه هي لا باج ويب فورم ديالنا. غادي نمشي لا بارتي ديزاين. كيف كتلاحظوا تانتيغرات لي معها الماستر بيج. الا لاحظتوا هنا فاش كنبغي ندير هنا تعطيوني هاد في لا سوري تدير لي ديك اللعبه ديال انتردي، ستاجر ما نقدر ندير حتى شي حاجه. سامعش حيت الا بغيت نموديفي هنا خاصني نرجع للماستر بيج ونموديفي. يعني تعطيني لاكسي غير هاد الكونتنت بليس هولدر. هنا تنقدر ندير اي كونترول بغيت ونديفلوبي لا باج ديالي كيف ما بغيت. باغ اكزومبل جو سي با غادي نجي لهنا ناجوتي بوطون اكسيتيرا. الوغ هنا كي اللي غادي يجي وغايقول لي علاش كرييتي اون نوفيل باج وانتي ديجا عندك لا باج ديفولت. وي سي فري دونك هادي سي اون بون كيسيون، لان الا رجعت لا باج ديفولت بلوتو غادي نمشي لا باج ويب فورم. هاد لا باج ويب فورم في لو كود سورس ديالها الا لاحظنا لا ديريكتيف ديالها شنو فيها ماستر بيج فايل ياك، وعندنا فيها هاد لي كونتنت بليس هولدر سامارش. ولا رجعنا هاد لا باج ديفولت هادي في لو كود سورس ديالها ما عندناش هذيك لا ديريكتيف، ما عندناش فيها الماستر بيج فايل وما عندناش داكشي ديال كونتنت. سكي فيدير الا كرييت الماستر بيج وعندي واحد لا باج ديجا كاينه عندي في مون بروجي خاصني يكون اوبليجي ليا انني نموديفي ليها لو كود سورس ديالها. الوغ مالي انا على حاجه نبقى نبدل في لو كود يسيفي انني هادي نسيبريميها واشاك فوا نبغي نكري اون باج نكريها يوسي الماستر بيج. يعني ما نختارش باج عاديه مي افيك الماستر بيج يكون سا ديريكتومون تتانتيغرالي مع الماستر بيج وما كنحتاج انني نموديفي لا في كود سورس لا في شي حاجه. حيت نقدر نجي نموديفي في الكود سورس ندير شي فوت ولا شي حاجه ونبقى تما واحد سكيفي هادي غادي نسيبريميها واشاك فوا نبغي نكري اون باج تنكريها افيك الماستر بيج. C'est bon, donc presque on est terminé. Maintenant, par exemple, il مشيت مثلا oui, واحد لا نوسيون اخرى سي كو في الماستر بيج ما كتافيشاش في النافيغاتور. يعني هذه الا بغيت ندير لها فيو ان بروزر ما طلعش ليا سامارش. دونك هذه ما تافيشاش في النافيغاتور. دونك خاصني حتى نافيكتيها لون باج تانتيغرا فيها الماستر بيج وديك الساعه عندي لا بوسيبيليتي نشوفها. بحال مثلا هذه كطلع ليا فيها فيو ان بروزر. سي بون مانتونون غادي نافيشيها ونشوفوا الريزولطا. كيف كتلاحظوا كون سا كتافيش علينا. الا لاحظتوا عندنا غير بوطون باغ كونطخ راه هذه كامله سي اون ماستر بيج. هنا المنيو ما طلعش لينا تو سامبلومون لانني ما درت فيه حتى شي حاجه. سامارش كيف كتلاحظوا ما ديفلوبيتو ما حتى شي حاجه. فبالنسبه في لي زيكزامان فان دو فورماسيون نورمالمون تيكون عندنا بزاف ديال لي كيسيون وشاك كيسيون تنجاوب عليها في اون باج. يعني شاك باج راه تنشدو تليها مع هذا المنيو هذا منين اكزيكوتي راه تنكزيكوتي اون سول فوا وتنبقى نديبلاصي بين دوك لي باج بهذا المنيو هذا. يعني تنكليكي باغ اكزومبل على اكاي تتافيش لي لا باج داكاي هنا، تنكليكي باغ اكزومبل على شي اوتر باج تتافيش لي هنايا انفي دو سويت. دونك هذه هي ليدي ديال الماستر بيج. جيسبر انكم تكونوا فهمتوها مزيان. وصلنا à la fin de la vidéo. Inch'Allah, نتلاقاو في la vidéo جاي avec autre chose. À bientôt.